الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. طبعا الحمد لله، ليبيا نجحت طبعا، كما يعرف الجميع في استضافة بطولة أفريقيا للأمم لكرة الطائرة لفئة الناشئين في نسختها الأولى المؤهلة إن شاء الله لكأس العالم. بإذن الله حتأهل 3 منتخبات لكأس العالم. طبعا الفرق اللي هي أو المنتخبات اللي هي مستهدفة: ليبيا، الكاميرون، تونس، الجزائر، مصر، المغرب، زيمبابوي، ونيجيريا. أعتقد اعتذار الجزائر متأخرا يوم الأمس. قدمت اعتذار الجزائر، وهذا شيء مؤسف صراحة من دولة الشقيقة الجزائر. حتى الآن 5 دول هي أكدت مشاركتها إن شاء الله في هذه النسخة، طبعا برعاية وزارة الرياضة بصراحة، اللي قائمة بدور كبير جدا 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 في هذه البطولة. تجهيزات على قدم وساق في قاعة مصالة الألعاب الدولية.